الرحيم. سبحان الله. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله سبحان الله. فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ما شاء الله. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض، ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.